شخص واحد على التغلب عليه. ليش لا؟ لا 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 لا، ما بست. يا الله يا فلعب. طبعا اليوم راح يكون عندنا لعبة المحارب الرومي، لعبة جديدة ان شاء الله بتعجبكم. طبعا اللعبة هي عبارة عن فيلم صار له جزئين. راح احكي لكم اياه باختصار. باختصار يعني كان في قبيلة اسمها سبارتا، يعني هي كانت على اساس يعني بتحارب شخص اله، يعني استغفر الله، يعني ب 300 شخص، اخذ 300 شخص وراح هاجمون وقتل كثير من عندهم، وبعدين باخر النهاية ماتوا وعملون جزء ثاني يعني على اساس بينتقموا له، وكمان بس ما مات لذاك على اساس يعني اله. ومهم هلا شباب رح نلعبها، فيها 5 مراحل، هي كل مرحلة فيها 3 ادوار او 3 مراحل. وهلا رح نلعب اول مرحلة ونشوف. طبعا ما لعبتها ابدا، اول ما جربتها شفت هيك حبيت نجرب لكم اياها. ومثل ما طبعا في كثير كتبوا لي اياها بالكومنتات، بس يعني هي في كمان لعبة على الجوال. المهم يلا، هي الجبناء. ايوه طبعا هي بضربتين، يضرب وحدة برجله ووحدة بسلاحه. انا صار لي ساعة عم بضرب شو؟ okay انا صار لي ساعة عم بضرب غير شيء. تعالوا لك ايوه يا اشرار، اين انتم؟ ايوه تعال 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 خذ. ايوه قطع راس راس، شوف الدم شوف الدم دم. اخلص المرحلة الاولى والله سهلة كثير طلعت. نلعب المرحلة الثانية طبعا ان شاء الله اليوم حنكملها كلها. ايوه الاشرار، ايوه تعال تعال، ايوه سهم بنص راسه. تعال قرب قرب خذ. يعني احترافا احترافا. قرب، مين اللي بعده؟ اللي بعده بده يموت. قرب انت، شوف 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 النطة النطة. خذ اي خذ خذ. قرب انت الثاني. طبعا هذا اكثر شيء بخوفه لانه بضربوني ضربة واحدة بيقتلوني بهذا الرمح. اذا جا فيني ضربة واحدة كان بيقتلوني، اما هدول ما بيخوفوا. طبعا درعتهم نفس درعتي، بس كل واحد شايل له رمح وانا شايل لي سيف، هذا شايل سيف مثلي. ايوه تعال لي قرب انت بعده خذ. ايوه قطع راس قطع راس، انا بيتحدى معي قطع راس نهائي، دم خليه ينزل دم. لا ايوه هذا شقيت راسه رقبته كلها. هذا اخر واحد. لا. طبعا في عندي 5 ارواح هو المكتوب، وهلا من اول لعبه لهلا قاتلين 14 واحد. ندخل على المرحله اللي بعدها. ايوه تعالوا، اين انتم؟ اين انتم؟ اين؟ خد سهم. okay سهم وقتلناه. تعال هاي قتلنا اللي بعده اللي بعده. هلا ما خسرنا ولا روح، لازم نحافظ عليهم لان بعتقد اخر شيء لازم نقاتل حراس الشخصيين، لان شايفوا الفيلم بنصحكم تشوفوه كتير حلو، بحط لكم اياه رابط بالوصف. يعني مثلا اكره شيء لما هذا فكر حاله يعني حيقدر يقتلني. الشيء الحلو مثلا اذا متت بالدور اللي قصدي اذا مثلا طاقتي هلا صارت هيك بالدور اللي بقى هذا اخر واحد ولعن. ايوه خلصنا منه. وطاقتي طبعا هي هون كانت طاقتي كتير ناقصة. هلا دخلنا المرحلة الثانية ان شاء الله حكملها كلها لان سهل مبين عليها. هيا تعالوا، بس بعتقد هلا حيتغيروا لان هي كل مرحلة يتغيروا. ايوه شفت لها فيديو بس ما كملته، فحبيت اني العبكم اياها مشان اتفاجئ بالاشخاص اللي حيجوا. لعبة كتير حلوة، بتمنى يعني ان شاء الله بتعجبكم. شو احط لكم اياها كمان بالوصف. قرب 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 قرب، تعال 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 قرب. اوه اثنين اثنين، ايوه الجبناء 2 على 1. ايوه تعال لك تعال تعال، ايوه خد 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 خد. تعال لك هذا ابو لما هذا يجي ابو السهم او الرمات ويجي معه بالسيف تصير صعبة كثير، لانه هذا بيضرب من بعيد وهذاك يضرب من قريب، فبصير براسه بموت. فلهذا انا لازم مثلهم كلهم، ما بقى غير بس واحد يهاجمني. اشوف يا شباب. ايوه لك وين رايح؟ شو هاد شو هاد شو هاد شو هاد شو هاد؟ شباب شو صار؟ لك اتحرك ما تتحرك. اللعبة الثانية الثانية. يلا هلا رح نحارب الاشرار بسكوت وبهدوء لكي نعلم ما نقطة ضعفهم. اي لك ما بدي اخلص منه، هذا كثير قوي، بس لازم الا اكبه ضربة واحدة. wow طبعا هلا اكتشفت انا وعم بلعب خطة كثير منيحة. خلي يجينا شي شخص، تعال قرب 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 قرب، تضربه هيك برجلك، بعدين تقتله بسهولة يعني، مع انه هلا بشوي فشلني قدامكم. خلينا نشوف اللي بعده، نعمل نفس الحركة بالكترهم. تعال قرب خد. شفتوا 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 شفتوا. يا الله، يعني اكره شيء لما يقعد يضرب مفكر حاله حيقدر يتني، يعني بيعرف انه ما راح يقدر يتني، ليش بيضرب؟ تعال انت الثاني اللي بعده، اللي بعده، اللي بعده، اللي بعده. ايوه خد خد خد، قطع راس قطع راس، ما بقبل غير بقطع راس. شفتوا؟ ها اللي بعده باب السبعة. طلع قاتلين 33 واحد من اول level هلا. تعال اللي بعده. ايوه ايوه، شوف الراس دم دم. قرب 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 قرب. ايوه خد. لعن طاقتنا صارت كتير قليلة يا شباب، ولازم نضرب نقتل أربعة، بس ما بدي أخسر ولا روح. قرب يعني إلا أنا بجيك. طاقتنا يا شباب طاقة طاقة. خايف ليجيني أو بالسهام أو رماد. أيوة خلصنا من هذا. يا الله لا تخيل بعدنا نروح، لازم ما نخسر غير بس روح واحد، ما بصير نخسر أكثر. يلا عادي يا شباب، مع إنه بس واحد، يعني لو كنا 3 كان يكون أحسن. تعال أنت الثاني. طلعوا. ندخل المرحلة الثالثة اللي هي الثانية الثالثة. طبعا هي كل مرحلة مثل ما أنا يا شباب بيجي شخصية جديدة، ما بعرف الشخصية اللي قابلة بالمرحلة الثالثة ولا الرابعة ولا الخامسة. خلينا نشوف. أربو أين أنتم؟ تعال قرب قرب قرب، خد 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 خد. ايوه والله ما خلصنا منه. شفتوا يا شباب كثير قوي سلاح لانك تقدر تضرب فيه من بعيد. يجي اللي بعده. وينكم يا جبناء؟ هلا صار ما بيكبوا، هلا يلا صار يكبوا لما صار ضربني 3 ضربات. وين اللي بعده؟ قرب انت عصبتني، تعال تعال. اه. بضربة واحدة ما شاء الله. شوف شوف هاي، شوف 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 شوف. اخ لك يعني ليش تضرب؟ ليش ليش ضربتك انا شيء؟ قرب. شو كلهم اسهم؟ تعال شوف هذا، شوف هذا كيف عم يضرب برجله. لا كلب يا حيوان، دم دم، بدي اسبح بدمك انا. شباب الصوت بتمنى صوت كتير منيح، لان بالحلقة هلا بعد شوي رح نزلها، يعني من الحلقة اللي بعدها كان فيها صوت مو منيح، وضحت باول شيء مشان ما يجوا هدول الناس اللي كتير ضايجين من عندي او هيك شيء ويقعدوا يقولوا ليش ما بتعرف تمنتج، لان بوقتها صورت الحلقة كلها والصوت تبع المايك ما كنت حاطه، فصار صوت يعني ما منيح. فان شاء الله بالحلقة الجاية بعد ما تتكرر هذا الشيء، لانه مع انه صورت 18 دقيقة بعدين انا انتبهت على تحت شفت انه ما صرت حاطه، حاولت شوي اني اظبط الصوت وزبط شوي صراحة، ما يعني كثير زبط، بس ان شاء الله يكون منيح. طبعا سلسلة كثير حلوة ان شاء الله تعجبون هي الحلقة، بس يعني كان ناوي انه اعمل صوت كثير منيح، كنت ناوي اعمل حلقة 30 دقيقة. وين هذا مش ما جا، بس ما قدرت. المهم يا شباب هلا وين هذا؟ ما حيجي؟ اين انت؟ صاروا يخافوا مني يا جبناء، جبناء. شو ليش بدنا نمشي؟ وين هذا؟ طيب يا شباب بعد ما قتلناه وكملنا هلا ندخل المرحلة الثالثة. وانا هلا يعني كثير بدي اشوف يا الشخص اللي حاربه. صرنا قاتلين 47 شخص وفي 9 هلا بهاي المرحلة، ما في كثير. ايوه تعال انت. اوه هذا احسن. ليش بتقلدني ولاك؟ ليش بتقلدني؟ لابس نفس الشيء براسي بس هو حاط لونه ازرق. ايوه قلودين تعالوا الي سوف اذبحكم. قرب. اوه شوف هاي الحركة يا شباب. هي بس درع. خذ هيك يعني الا هيك الا بخلص منه قتل. تعال ايوه. طاقتنا يا شباب طاقتنا كثير او ناقصة، لان يمكن هدول كثير قوايا، لازم ما نخسر ابدا. يا الله هاي الحركة يعني كلكم سكوت ما في منها. شوف الدم دم دم عم بيمشي على الدم وبدعس على راسه كمان. هاي راسه يا ما هاي راسه. طيب ما في راس يعني، في بس تبع راسه يعني الدرع. يا الله رجع رجع رجع. ايوه بقى 4 4. اسهم كتير بحبهم مع انه بيضوجوني شوي احيانا، لان هي ما بقدر اقتلهم، بس لكن احسن من ابو سيوف لانه السيف يمكن ضربه واحدة. ليه فهمنا انه بنحبكم بس مو لهالدرجة. ايوه لازم يجون اثنين كمان بسهم يكون احسن، او يجونا بالسيف يكون احسن. ايوه شوفوا شوفوا هاي الحركة يا شباب. لك عم بتمد ايدك يا لا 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 مستحيل نموت هلا. ايوه طاقتنا هي يا شباب، وشوفوا قديش. بس مو هلا خلصنا من المرحلة الأولى وبعد عندنا 4 أرواح. لازم ما نموت بهي لأنه المرحلة الخامسة أكيد رح تكون كتير صعبة، لازم ما نموت نخسر أرواح كتيرة. شوف هلا 16 واحد والله حيجينا بهي المرحلة. قرب خد. ايوه بس لو بقدر اخذ سلاحه ممكن احسن، بس ما بقدر. قرب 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 ايها الجبناء، قرب، خد خد خد. ايوه خلصنا من الثاني. اللي بعده، اللي بعده، وينكم ايها الجبناء؟ تقرب تقرب، خد ياو. ايوه أوه. شباب رح نموت رح نموت. قرب، خد خد. ايوه حاسس يعني اللي حخسر بعد 12 واحد وطاقتي على الصفر. وينكم؟ قرب، يا الله. ايوه طبعا سكتت يا شباب لان العركة كانت كثير شادة. قطع راس. اوه صرنا اثنيناتهم. يلا بعد عندي روحين بس، طبعا هي كل روح يعني كل مرحلة بيعطوك روح زيادة اذا كنت خسران فيها. ايوه هي خلصنا منهم بقى 7. مستحيل اخسر يعني هلا لان طاقتي كاملة يعني اصلا. حكينا. اي يا الله قتلني. أوف يا شباب خسرنا روحين، بعد عندنا روح واحد مستحيل رح اقدر افوز فيه. ما بدنا نخسر يا شباب، ما بدنا نخسر. قبل شوي سجلت وكل شوي كنت اخسر. بالمرحلة الأولى كمان طبعا كنت عم بخسر. قرب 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 قرب. ايوه بقى لنا 4. ايوه يا الله، لو كان جايني هاد كان احسن من هداك، لان هداك ذبحني ابو السيف. طبعا ما انتبهت عليه، كنت عم بنتبه على التسجيل، كنت عم شوف كم دقيقة صار وهيك شي، قام هداك ذبحني. قرب قرب اللي بعدك، والله رح حاربك هيك بضربة وحدة يعني. احتاج سفع شباب. خلصنا هلا من مرحلة اوه السفينة الأخيرة. طيب عادي ليش لا، 9 بس. هل رح استطيع التغلب على 9 على 8؟ هلا نشوف اللي بعده، اللي بعده. تعال قرب قرب. ايوه ايوه ايوه، هي حركة كتير حلوة هيك وبعدين تضربه هيك. قرب قرب. ايوه ايوه هي قتلنا. يا الله يعني ما بعرف ليش ضرب هالضرب مع انه بيعرف انه حتصل عليكم كلكم. ايوه بقى 5 5. Everybody تعال قرب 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 قرب. ايوه ايوه هاي حلوة. ما بقدر اتقدم. طيب يعني حتضل تضرب، يعني بتعرف انك ما عم تأذيني، يعني ما راح تتقرب. هاي خلصنا بقى 3 3 3. هل استطيع على قضاء على 3 وانا طاقتي الى النصف؟ سوف نرى. انه فهد الان يتقدم، يتقدم وهو لازم في سيفه، وهو الان يقتل ويتقدم ويتقدم من دون خوف ويذبح ويقتل. قرب تعال بقى بس واحد يا شباب. هل يستطيع شخص واحد على التغلب عليه؟ ليش لا؟ لا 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 ما بيست... يا الله يعني ليش؟ طيب عادي هلا نرجع ندخل، راح انتصر بروحي هالمرة. عندي مستحيل رح اخسر بعتقد، يعني ماني متأكد بس اكيد رح يهزمون. يلا تعال تعال واحد. هلا كثير متحمس لهم يعني انا الصراحة. أربو بدي 1 1. تعال تعال انت التاني. ايوه خد اللي بعده اللي بعده. يا الله يعني ما بعرف ليش بيحاولوا انه يهاجموا، يعني بيعرفوا انه راح يخسروا، يعني روح حياتهم كلها على الفاضي. ليش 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 ليش؟ تعال ضربتين بقتل 2 بهاد. يا الله خذ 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 خذ، يعني الا هيك. يا الله يا اسمع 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 اسمع، انا عندي okay تفاهم بيني وبينك. قرب قرب بعد اسا اسا. ايوه طبعا هلا انا بخلص منك، شو رايك؟ حلوه الفكره ما هيك يا شباب؟ اللي بعده اللي بعده، بدي اتخلص منكم، ما راح باقي ولا واحد. ايوه خد تعال اللي بعده. يلا عادي ما راح نقتل، بس غير رح لا لا اذبح ابو ابوك اللي خلفك. شو عم بيصير؟ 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 ها؟ شو عم بيصير؟ شو عم بيصير؟ شو عم بيصير؟ انتصرنا، انتصرنا. هلا دخلنا الرابعة وبعد خسرنا كمان نرجع نعيدها من الرابعة. كتير منيح. هلا راح يعطونا روح على ما بعتقد. لا ما اعطونا شيء بس يلا عادي ليش لا. 80 شخص صرنا قاتلين لهلا. انا متحمس كثير على الشيء اللي هلا حشوفه، شو هن اشكالهم. والله يعني جميل جدا. خلينا نشوف اوتون. طيب اوتون يعني منيحة، يقدر واحد ينقصني شوي كتير، بس انا بشق راسك شق. اللي بعده في كمان اسهم على هيك شي. خود يعني الا هيك بخلص منك، ما بخلص منهم غير الا اذا بذبح هون. اوه هذا بسيف، شوف سيفه قديش قوي، شكله كمان حلو. هات هات تبعك هات، قرب تو يا ولي ولي. كم واحد كم واحد كم واحد كم واحد كم واحد كم واحد كم واحد؟ لا عادي نرجع نعيد game over، بس رح نعيد من الخامسة، يعني مرحلة الخامسة. okay okay مرحلة الرابعة. ايوه يلا عادي ليش لا، المهم رح ننتصر يعني راح افوز. اللي بعده كنا بس حتى نجرب قوتهم، شفناها كتير قوية يعني، حاسس هذا كان احسن، نقصوا لي نص طاقتي بضربة واحد شخص بس. يلا نكمل، اذا قدرنا نفوز نفوز. هن كلهم 10 بس، يعني هذول انا صراحة بشهد انه كتير قوايا. قرب قرب، خد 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 خد، ايوه everybody، ايوه قرب خد. هاي تنا 3 كم ضربة يعني، ما خلصنا كتير بس يعني سيفه الصراحة بشهد انه كتير حلو. هلا يجينا بأسهم يكون احسن، بس اكره شي لما يجتمعوا كلهم يعني 3 مثل ما اجتمعوا شوي علي كلهم عملوا جماعة. قرب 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 لسه كمان ما رح لك يعني هلا. شوف جبان شوف جبان، انت انت روح هيك تعال شباب، يعني طاقتي هلا لازم اخذ حذر كتير منيح. لا يا شباب صار لي ساعة عم بضرب بس على الغير. okay طاقتي هي okay، ان شاء الله رح نقدر نفوز، يعني احتمال 1%. اذا هاد رح نقدر نقتله هلا بسهولة بدون ما يضربنا ولا ضربة، معناها انتصرنا. اذا بقيت 3، بقيت 3 يا شباب، 3. شالنا شيل عادي يا شباب عادي، لسه في عندنا وقت كتير. نرجع راح ننتصر يعني راح ننتصر. يلا تعالوا، هالمرة انا عصبت شوي يعني، ناخذ شوي. قرب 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 قرب، تعال مرة سهم خد. هلا هون منيح لهلا، حساس شوي انه كله واحد يعني. المهم هلا منيح، خلينا نكمل. وينون؟ يا الله شوف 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 كم واحد، يعني يجوا اثنين بنفس الوقت مشان يعني يحكمني واحد من ورا وواحد من قدام، بس تنهوا اثنيناتهم بنفس الوقت، وطاقتنا كثير منيح ما ناقصة غير بس ربع الربع. قرب شوفوا يعني هذا الوحيد اللي بيقدر يضرب هيك. اخ يا شباب طاقتي كلها راحت هيك على الفاضي. باي يلا بيضرب برجله، شافني عند رجلك. يلا بقى 6. هل يستطيع فهد الزين قتل 5 طاقته على الربع او شوي اكثر يعني؟ ايوه خلصنا بقى 4. يا رب يجوا كلهم اسهم، اذا اجوا اسهم مستحيل يا حد رح يقدر يفوزني انا. هيا خلصنا يا شباب بقى بس 3. لا. الثانية، المرحلة الثانية يعني 19 شخص وبروح واحد. نجرب، ليش لا؟ طبعا شباب، هذا اخر دور اللي حلعبه، يعني اذا ما قدرت يعني يمكن بوقف تسجيل، يعني خلاص خلاص انت روح هلا هيك لعب. يلا كرمالكم دور تاني اذا خسرنا. هيا خلصنا. انا صراحة مستمتع باللعبة، يعني لعبة كتير حلوة وتستمتع انت عم تلعبها. تعال قرب قرب، خد خد هذا هذا. ايوه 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 ايوه، لازم نقتله قبل ما يخلص علينا. قرب انت التاني، شو خايف مني؟ خايف مني؟ خايف مني؟ 14، خاصة اني حاطين 14 يعني، بس مو كتير قوايا يعني بظن هذا الشيء يعني. لك يا اخي بس بضربة واحدة اسا بشيلك شيل. عاد عم يتمسخر ويضرب فيني على يعني خلص نص طاقتي على شيء فاضي، وانه هو بالنهاية مات يعني. ايوه هي خلصنا ب 12 واحد. راح اهجم هيك يعني همج. قرب. هيا شباب، بقى بس 10. 2 2 على 1، يعني كيف هاللعبة المسخرة؟ okay شباب، خلصنا بالمرحلة الأولى وهلا ننتقل للمرحلة الثانية. بحس يمكن لما احكي في الهدف اني بخسر لانه لازم بهدوء، بس لكن لازم احكي مشان ما يطلع المقطع يعني ما حلو. هلا بقى 19 واحد، وفكرت يعني الخطة لازم اني اهجم هجوم، يعني فهمتوا كيف؟ ما اقعد انطرهم حتى هن يجوني، لازم انا اهجم فيهم واضرب فيهم مشان اقدر افوز اسرع. انا هيك شفتوا يعني صراحة يعني قبل شوي لعبت. انت هلا بضرب هاد، لازم ابو السهم مشان لان هداك بيقدر يتخلص منه بسهولة. اما هاد يعني اقصد انه هداك هاد بيقدر يتخلص منه، اما هداك اذا كان عم يضربني وهذا عم يضربني فما اقدر. هلا هذا انا بعرف نقطة ضعفه. هيك شفتوا كيف؟ تنط بعدين تعمل له هيك مشان تضربه بضربة، بعدين هو واحد انضرب بعدين تضربه هيك مشان تشق له راسه شق. هلا نعود نعمل نفس الحركة بس ما زبطت معنا، بس لكن هي زبطت معنا. يعني خاصة بيجيبوا لنا هاد لانه هذا بيعرفوا انه هو اقوى شيء عندهم. طيب عادي، بس كرمال هيك رح اتخلص منكم كلكم. بعرف شباب المقطع شوي طول، بس يعني لعبة مغامرات ف يعني طول. قرب يا الله، قرب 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 قرب. ما بي ولا واحد تقريبا. والله سمعوا اثنين. ايوه يا شباب بقى بس 8. يعني استغربت الصراحة لاني صار ساعة عم شوف على الروح، عم بقول واحد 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 واحد، عم بقول معقولة يعني بس في واحد تاني. ايوه خلصنا يا شباب بقى بس 6. هل استطيع 6 وعلى طاقتي على الربع؟ لنشاهد معا. هدوء شوي، هدوء، قرب. ايوه صاروا اثنين، اجتمعوا اثنين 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 اثنين. يا الله نتخلص. هلا خلصنا المرحلة الأولى، طبعا صار لي ساعة عم بلعب بالتحديد، فصار عندي روحين، رحت رجعت لعبت وخلصتهم كلهم، بقى عندي روحين، فحيصير اسهل اذا بدنا نفوز المرحلة الرابعة بروحين. وخلينا نشوف هلا ان شاء الله نقدر نفوتهم. okay شباب، طبعا لازم شوي اسكت، يعني احط لكم نغمة يكون احسن مشان نقدر نفوز بسهولة. ويلا هزوم. Jump, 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 move it all around. Jab, jab, da, stamp on the ground. Jump, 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 move it all around. Jump it all around. Jab, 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 jump it all around. Okay شباب، شفتها هلا اول مرة، بس لسه في روح تاني. والمشكلة هلا هاي العشر رح يجوا كلهم رح يكون من هذا النوع على ما اظن، يعني ما متأكد. خايف يا شباب كتير لانه المرحلة الثالثة طبعا رح تكون اصعب بكتير من هاي المراحل. ما بعرف كيف رح فوزها، بس ان شاء الله نقدر نفوزها. وهي اذا قدرنا نفوز هلا هي المرحلة لانه مستحيل يعني كمان صعبة، في 7 وما عندي غير روح واحد، يعني اذا متت خلص. طيب هلا تنا اللي بعده. تعال انت الثاني، تعال قرب، انا اللي باخذ لك سلاحك. اوه لا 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 لا، لا. مشكلة هذا السلاح ابدا مو قوي، وانا كنت مفكره قوي، بس لكن الا اذا كنت بكبه يعني على شخص، اذا ما كبه يكون ابدا مو قوي يعني بصراحة يعني. هاي خلصنا من هاد بو 4. يا رب يجوا كلهم اسهم مثل، ان شاء الله يجوا كلهم اسهم، ماني متأكد بس ان شاء الله يمكن يجوا كلهم اسهم او اجوا هذا يعني ابو الرمح. لا خايف لا اموت من هاد، بس مستحيل. okay بقى بس 2 2 وبوتا راح نختم. لا يا الله، ايوه بقى بس واحد، بقى بس واحد، واذا قدرنا نفوز يعني انتصرنا خلص، يعني احنا هلا انتصرنا. بس كل شيء تخيلوا يعني شباب، هادي فوزتي. هلا يا شباب المرحلة الثالثة وهي الأخيرة من المرحلة الرابعة، يعني بوتا إذا فزنا راح نقدر نكمل، يعني بعد ما نخاف لأن صرنا المرحلة الخامسة. بسم الله الرحمن الرحيم، وراح نحارب بكل قوة وكل شجاعة. تعالوا قربوا هلا وأنا ماني خايف منكم، قربوا تعالوا لك. لا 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 لا، إلا أنت، إلا أنت، إلا لك، إلا أنت، يعني بقول لك إلا لك. شوف يعني كيف بيضرب، يعني يضرب مليون ضربة بضربة واحدة. لجهنم الحمراء إن شاء الله. لك ما بدي هالسلاح ايوه تعالوا هلا 9 راح اقدر فوزهم بسلاحي، يعني اذا قدرت معناها انا بطل اللعبة. ايوه اخ يا شباب بقى 8 ارواح وطاقتي ربع، اذا قصدي بقى بس 8 وفوز يعني. يا الله ايوه خلصنا من هذا بضربة واحدة ما شاء الله. يا رب يجوا كلنا اسهم. ما اجى حدا. okay أوه. ايوه ايوه نضرب، ايوه نضرب. هلا اموت يا رب ما يجي ابو السيف. ايوه خلصنا منه. ايوه يلا يا شباب، الانتصار قريب، الانتصار قريب. لن يكون صعبا ولكن لن نستسلم ابدا، ما راح استسلم ابدا، وراح فوز باذن الله. يا الله اسهم اضرب، يلا اضرب. ما بعرف كيف راح تكون المرحلة الخامسة اذا تفوز. يلا يلا عادي عادي، خليك يكونوا 2 يعني يكون احسن. هاي خلصنا من واحد، يا هاي خلص من هذا. ايوه يلا بقى بس. جواد جواد جواد، 2 2 سيفين، سيفين ضد سيف واحد، يعني كيف بدي يفوز يعني؟ بس بدي افهم بس يعني خلوا عقل واحد انه سيفين ضد سيف واحد. okay شباب، وصلنا نهاية المقطع، بتمنى يعجبكم، لا تنسوا ال like والاشتراك.